ماذا لو كانت الحياة مزدهرة في محيط مائي تحت السطح الجليدي لقمر كوكب المشتري يوروبا؟ سؤال أدى إلى تأجيج خيال الناس داخل وخارج المجتمع العلمي، وصاروا يتخيلون اكتشاف الحياة خارج الأرض وينسجون قصصاً وأفلام الخيال العلمي، ولكن قد يكون لهذا الخيال جذور في الواقع. القمر يوروبا هو سادس أقرب قمر لكوكب المشتري، ورابع أقماره من حيث الحجم. اكتشفه العالم الإيطالي غاليليو غاليلي في 7 يناير عام 1610. ولو نظرتم إلى كوكب المشتري بمنظار صغير الحجم لتمكنتم من رؤية يوروبا مع الأقمار الثلاثة الأخرى وبوضوح تام. عام 1979 مرت المركبة الفضائية فوياجر بالقرب من كوكب المشتري وأقماره، وأرسلت أول المعلومات التي تشير إلى أن القمر يوروبا قد يحتوي على الماء. ثم تعززت ثقة العلماء في وجود محيط مائي على هذا القمر بفضل دراسة الصور التي تم التقاطها بواسطة المناظير الأرضية العملاقة والمناظير الفضائية، بالإضافة إلى المعلومات التي أرسلتها المركبة الفضائية غاليليو. عام 2019 أعلن فريق بحث دولي بقيادة وكالة ناسا أنهم اكتشفوا بخار الماء فوق سطح القمر يوروبا، وهذا خبر سار جدا، إذ لا يلزم للمركبة الفضائية الهبوط على السطح، ويكفي المرور في منطقة البخار لأخذ عينة منه ثم إرسالها إلى مركز الأبحاث على الأرض. اكتشافات أدهشت العلماء. قشرة جليدية يبلغ سمكها حوالي 25 كيلومتر، تحتها محيط مائي عظيم يرجح أن عمقه يتراوح ما بين 60 و150 كيلومتر. رغم أن قطر يوروبا يبلغ ربع قطر الأرض، إلا أن محيطه المائي يحتوي على ضعف كمية المياه التي تحتويها جميع المحيطات في الأرض، وهذا ما جعل القمر يوروبا المكان الأمثل للبحث عن أي شكل من أشكال الحياة. الحياة كما نعرفها تحتاج إلى 3 عناصر رئيسية: الماء السائل، كيمياء مناسبة، ومصدر للطاقة. ولا بد أن تتوفر هذه العناصر معا جنبا إلى جنب لتدعم وجود الحياة. ويبدو أن القمر يوروبا يحتوي عليها جميعا، باستثناء شيء واحد: الشمس. يتعذر على أشعة الشمس اختراق القشرة الجليدية لهذا القمر،
فهل من حياة بدون أشعة الشمس؟ شمسنا نجم يبلغ من العمر 4.5 مليار سنة، كرة نارية متوهجة من الهيدروجين والهيليوم في مركز نظامنا الشمسي. تبعد عن الأرض بحوالي 150 مليون كيلومتر، ورغم بعدها عنا فإن طاقتها لا تعوض بأي شيء آخر، فبدونها لا يمكن أن توجد الحياة كما نعرفها هنا على كوكبنا. حياة مزدهرة في المحيطات الأرضية، من نبات وحيوان. أشعة الشمس تمد النبات بالطاقة اللازمة، والنبات ينتج الأكسجين وطاقة على شكل غذاء يستفيد منه الحيوان، وهذا الأخير بدوره يكون غذاء لحيوان آخر. هذه هي الحياة بشكلها البسيط كما نعرفها في البحر أو في البر، ويبدو أنها لا تكون إلا بهذا الشكل حسب علمنا المتواضع. فهل من حياة في الفضاء خارج كوكب الأرض؟ يحتوي الفضاء في النظام الشمسي في المتوسط على 5 ذرات لكل 1 سنتيمتر مكعب. إنه الفراغ الفضائي كما يسميه علماء الفيزياء، لا يحتوي على ضغط ولا هواء. فهل من كائن حي يصمد في مثل هذه البيئة الفارغة؟ وماذا يحدث للإنسان إذا ألقي في الفضاء بدون أي حماية؟ في حالة عدم وجود ضغط تنتفخ الرئتين بشكل مفاجئ وكبير جدا، مما يؤدي إلى تأزم الوضع بشكل سريع. ليس ذلك فقط، بل سيغلي الماء السائل في الجسم ويتحول على الفور من سائل إلى بخار، وستبدأ جميع أنسجة الجسم التي تحتوي على الماء في التوسع، ولا يمكن لأي إنسان أو حيوان أن ينجو من هذا المصير الفظيع. ولكن ليس كل الكائنات تعيش بنفس الطريقة. مهما كانت قسوة البيئة، فهناك دائما كائن حي يتكيف معها. لقد وجد العلماء الحياة في كل بيئة قاسية يمكنكم تخيلها. من الأماكن البركانية إلى المياه شديدة الحموضة. وجود تلك الكائنات المتطرفة ليس مجرد صدفة، بل هو إشارة إلى احتمالية وجود الحياة على كواكب أخرى ذات ظروف مشابهة في القسوة. هذا الكائن الغريب يبدو أنه مخلوق فضائي من الخيال العلمي، ولكنه ليس كذلك. هو مخلوق أرضي مجهري يلقبه العلماء بالدب المائي. يتحمل الحرارة والبرودة من درجة الغليان إلى درجة التجمد. يمكنه تحمل الإشعاع الفضائي وانعدام الأكسجين أيضاً، بحيث عمد بعض العلماء إلى وضع هذا المخلوق خارج المحطة الفضائية ل10 أيام ولم يمت.
رغم أن الظروف في الفضاء كفيلة بالقضاء على أي كائن آخر في غضون ثوان. أثبتت بعض الدراسات التي وثقتها وكالة ناسا أن هذا الكائن استطاع العيش ل100 سنة في حالته السباتية، بحيث تم تجفيفه وتركه طوال هذه المدة، وما إن تم وضعه في الماء حتى استيقظ من شبه موته وأكمل حياته بشكل طبيعي. إذا تمكن هذا الكائن الخارق من النجاة في الفضاء، فربما أمكنه العيش في جليد القمر يوروبا أو بحره في غياب أشعة الشمس، وربما يوجد مثله أو أكثر منه قوة وصلابة في مكان ما على أحد الكواكب أو الأقمار. أم أن الحياة هبة لكوكب الأرض وحده من بين المليارات من الكواكب الأخرى؟